مع النعاس. لا لا انتي نوضي تقعدي ليا، ويلي فين هو الغدا اللي طيبتي وفين هو داكشي؟ شنو غتقتليني؟ خالتي والله الا داتني الغفلة ونعست والله العظيم. ايوا وانا اش ناكل؟ ها وخالتي ولا فيا السكر، اش طيبي ليا؟ النعاس. خالتي نغير الشيطان، انت انت طيبي لك شي حاجة تاكل، انا ديما كنطيب ديما انايا في الدار، واش انا اللي كاينه؟ حتى انت راه كاينه، نوضي ديري شي حاجة تاكليها. كيفاش حتى انت اللي كاينه؟ راه انا وانت اللي كاينه والله، والراجل راه كيخرج. نوضي تقعدي برك عليا من النعاس. واش بغات تقتليني؟ بغات تفقسيني؟ انا فيا السكر وطالع ليا السكر، حشومه عليك. واخا خالتي صافي، اللي بغيتي غادي نديرها، غير تهدني الله يرحم لك الوالدين. دابا انا والله حتى عيانه وحق الله خالتي، قلتي عطيتيني هذاك الماء صبنتهم في السطح والله حتى عييت، تداتني النعسه فوق المخدة. الله يستر لك خالتي، انت خليني نتكي غير شوية ونوض نوجد لك اي حاجة بغيتيها. ياك لالا ياك، انت فين خرجتي ليا هاد العامين؟ خرجتي ليا، خرجتي ليا في عودي. انا لا نوضي تقعدي طيبي ليا وشقاي، انت اش باركه ليا في الدار؟ اش غندج دربك؟ انا لا قتلتيني، عطيني شوية اتساع تيجي داك باك وغنهضر معاه. وخالتي قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واش انايا حمار؟ وتا الحمار راه تيعيا، راه انا كاع النهار وانا كنشقى، وعباد الله رحميني. رحمك؟ انا غنرحمك. زيدي زيدي، هودي هودي هودي، انا رحمتك رحمتك، يلا. اختي شنقول لك، والله الا عييت وحق الله، عييت عييت بزاف، بقيتش قادرة نصبر والله. غير كنتمنى من الله يا ربي يجيب لي ربي شي ولد الناس نتهنى انا كاع من مرت وما يجي مني. عاودي اختي الله يسهل عليك ويجيب لك ما احسن من هذيك مرت باك، يا ربي تعطيك شي عدوزه بحال امك اللي تحسبك بحال امك وتعيشي معاها بخير وعلى خير. باك تا هو تسطى تشرف وهرف، عاد انا تزوج على امك، خدا المراة فايتين فيها وقال شي 10 رجاله وهو 11. هو اش غيدير في نظرك؟ اشنو غادي يدير؟ وتيقول يا امك ماتت الله يرحمها خاصني نتزوج، الراجل راه ما غاديش يصبر. واش كتسحبي راسك بحال العيالات؟ انا واخا كنتحدث معاها وكنضحك معاها، راه على قبلك انت باش ما تبقاش تقول لي شي حاجة وتصدق جارية عليا وما تخلينيش نجي نشوفك. شوفي تقول لك كلمة عطيها 10، عطيها علاش الدور، خرجي ليها من الجنب. يعني اختي سكتي سكتي، ماشي شي اللي جرات عليا الزنقة. جري فين اختي فين غادي نتلاح؟ انا ما وليتش خايفة غير تدور عليا الوالد وتولي تقول لي خرجها ويخرجني، واش انت ما عارفاش؟ والهبيله هذاك راه باك وهذيك غتبقى مرت باك، عطيها القاصح، قالت لك كلمة قولي لها 10 وعطيها علاش الدور، وديما عطيها عظم باش تكدد وقلي ليها السم. لا بغيتي تعيشي، لا بقيتي حاضره الراس والله حتى تركب عليك. انا كنقول لك نتمنى الله يكون خير اختي، والله الا كتجي اختي انت بعدا كتفوجي عليا في هذيك الدار وحق الله. ودابا واخا زعما خرجت غتقول لي فين تعطلتي وشنو درتي، وغيجي با غادي يتحرشوا عليا. ايوا الا كنتي تاتي من العاكزين كتبيع لي تاتي قولي لي راه تا هي كتخرج وراه كتخليني بالجوع وكتسد عليا الثلاجة وشري لها تاتي لاقي لها السلوكه كيما كتفرج فيك تاتي تفرجي فيها، ولا لا حادقه ما تعرفيش تجي انا تخوي عليا المزيوده. وبازي اختي تاتي وجهك قاصح. واش هو غيتيق بيا اسيا؟ واش انت تسطيتي؟ وزيدون هو تتبان لي هي بحال القمر اللي قالتها لي هي اللي كاينه. عارفه اللي كاينه فاطمة الزهراء اختي، ولكن صبري ما عندك ما ديري، هذا هو زهرك، مغرفتك وما هزات لك كيف ما كيقولوا. باك تا هو الله يهديه وصافي اختي. اش غنقول لك؟ ايوا اش غنقول لك اختي، نتمنى الله يكون غير خير ان شاء الله اختي. ربي كبير دابا، ربي يبين الحق. والله يدير لك شي تاويل ديال الخير اختي مع ديك مرت باك، والله ياخذ فيها الحق. امين سمعتيني؟ اختي امين. ربي دابا يجازيك ويجيب لك الله ما احسن يا ربي. امين يا أنا ربي. هادشي اللي اختي، هادشي غنقول اللي لك. كنتمنى هادشي. ما نكذبش عليك اختي وحق الله العظيم تا ربي اللي عالم والله القاسم من راه انت اللي كتفوجي عليا وكلشي اختي. صافي صاحبتي ما تبقايش تبكي، واش حنا دابا يا تبقاي ديما بداك الديسك ديال مهمومه؟ خلينا نخرجوا نفوجوا نساو الهم صاحبتي. واه وانت حنا خرجنا نضربوا دويره انت غتبقاي تغبني على والو. ديك مرت باك راه شاده الداري دابا سايرة تشخر. شنو المشكل اختي؟ سمحي لي اختي كنبرزتك في مشاكل. ولا اختي صافي نسي عليك الهم صاحبتي، تبقاي تفقسي في راسك. خرجنا نعيشوا نضحكوا نعيشوا الحياة. شوفي واحد الولد قبيلة وحاضي كتيا، خدي نوضي هضري معاه وخدي النمرة تتي وشدي معاه الحتيت في الليل. وي واش حماقيتي؟ انا اللي نوض عنده، اللي باغيني هو اللي يجي عندي، ماشي انا اللي نمشي عنده. هو كيشير لينا نوضي نوضي. ايوا كي دوزي هاد الايام بالخدمة وتماره؟ ها وانا اش غنقول لك، العذاب وصافي. عرفتي السكان ديال الرموك والطريق وسير وجي والزحامات وسميتو ما لا اله الا الله محمد رسول الله، ما عندي ما نقول لك وصافي. واش غنقول؟ ما كاين مشكل، راه الخدمة هي هادي تماره، على غتجي ضروري. تجيب الفلوس. ضروري. وما علينا دابا. وفين هما الفلوس اللي جبتي؟ شوف راه في البنكه كاين شي واحد دابا اللي كيهز معاه الفلوس. هي راه بصح نيت، راه حتى حد ما بقى يهز معاه الفلوس، بنادم ولا يخاف. ماشي مشكل، عاد سولتك وصافي. كي داير واحد فاطمة الزهراء شتا غابره؟ ما غابره والو، هي مشات عاد تسخر وغتجي، بالعكس بخير الله يرضي عليها. معمره عليهم ونساني. هذاك الشيء اللي بغيت انا. ايوا داكشي اللي انا بغيته. والله الا عييت وحق الله، فين ما كنقول لك شي حاجة ما كتثيقش بيا. علاش ما كتثيقش بيا با؟ علاش؟ ما كاينش. شنو خاصك؟ كيفاش شنو خاصني؟ واش دابا انا كنقول لك كنهضر معاكم من قبيلة، هذيك الهضرة اللي كنت كنقول لك دابا زايدة ناقصه. شتي مثلا كتبغي لك خير. شوف ماشي امي هذيك، من نهار ماتت امي الله يرحمها هذيك غير مرتك نتايا. oui راه كتبغي لك الخير، كتقول عليك حتى شي حاجة، ما عمرش عليها شي حاجة، قالت لك شي حاجة عليك ولا شي حاجة، غير كتنوي في خاطرك وصافي. ما هي راه باغا لك الخير. باغا ليا الخير. شوفوا كون كانت باغا ليا الخير كنا لاباس عليها، ولكن ماشي مشكل، الدنيا هانيه كلشي كيفوت، غير انت با وثق بيا، كل هذاك الشيء اللي تنقول لك حس بيه. واش ما كتحسش بيا با؟ وراه كنحس، راه كنقول لك، انا كنقول لك الصراحة ما كنكذبش عليك، راه هي كتبغي لك غير الخير. شوفوا هي كتمثل عليك الوجه البراءة، كتمثل عليك وجه البراءة با، انت راه باقي ما عارفاش، قدامك انت كتعامل معايا مزيان، غير كتمشي انت كتخدم معايا تا انا ماشي حرامية. باقي صغير، انا عارفه كون ما كانش مزيان كاع ما غاديش ناخذها ونجيبها. با عارفه اش كدير، كون كنتي با عارف شنو كدير كاع ما تزوج بها، كون شتي شي وحده اللي تكون نيت، ماشي بحال هذيك، راه هذيك راه باغا فلوسك. لا بنتي غير كتظلميها، ما باغا لا فلوس لا والو، دير المرا درويشه وداخله سوق راسها، انا كنعرفها، كون ما عرفتها شي ما غاش نجيبها، غنجيب شي وحده اللي تاكلني، ماشي معقول. والله الا ماشي معقولة با، بصح عندك الحق، ولكن ماشي مشكل، انت كتثيق بها، باقي ربي كبير، ربي كاين، دابا ان شاء الله غادي تشوف كلشي معايا. واش عمري ضرباتك؟ عمري عايراتك؟ قدامي ما كتقول حتى شي حاجة والو، ما عمري سمعت منها شي حاجة قالتها عليك، كتقول غير الله يعمر هذا، الله يخليها اودي ليا. تقول الله يخليها دار شي معايا، انا غتقول الله يخليها دار. الله يخليها زيد زيد ابا زيد زيد، انا عارفه كاع ما كتثيق بيا، غزيد. لا كنثيق بك، كنثيق بك وكان عارفه اش كندير. واخا زيد، كتعرف شنو كدير، زيد. كون ما كانش مزيانه كاع ما لاباس عليك؟ الحمد لله اختي، والله الا بخير. هاد الساعة انت كتشوفي حنا نعديو مع الوقت وصافي. هذاك الشيء اللي كاين اختي، الله يعديها بخير. انت آمين بعدا يا رب. اختي الحمد لله عايشه مع داركم بخير، ما خاصك حتى شي خير بحالي انايا. والله الا كتبقاي فيا الزغبيه، والله حتى ما عندك زهر في هاد الحياة. ها انت مع مرت باك، ها انت مع باك في المشاكل، باك تا هو يلاه يهديه، ها داير لك خاطرك ما مسوقش لك، المرا تا هي غالبه عليك. ايوا اختي اش غديري؟ تهربي تمشي للزنقه ياكلوك ديال؟ ندير ما عندي ما ندير غير الصبر. انا با راه ما كيتصنتش ليا، تنقول حتى عيا ما نهضر معاه، نقول ليه راه مرتك خايبة ومرتك فاعله، تقول يلاه الله يعمرها دار راه مزيانه، انت ما كتفهميهاش، انت ما كدير، وهي بنت الحرام فعيله يا اختي، واحد الشيطان طبقت على ربي اللي خالقها، عا في وجهي كتعطيني وجه، في وجهه هو كتعطيني وجه اخر. يا والله ياخذ فيها الحق اختي، كاع ما يبقى فيك الحال. بنادم واعر وصعيب، وفين غتبقاي تلقاي شي وحده بحال ميمتك؟ بنادم كله خايب، وعيالات الاب قليل اللي كتلقاي فيهم شي وحده، واحد 2% ولا 3% اللي مزيانين، اما اختي كلهم ما كيبغيوش الراجل، اللي كيبغيوش ليه ولادو. وتتي اختي شوفي كلشي كيدوز الحمد لله. هي راه مشات للسوق بالعاني، ما كتبغيش تعطيني نتقدى باش ما نشيطش انا شي صرف ونديرو في جيبي. ايوا اختي باش تعرفي، قال لك واحد المثال، الا مات باك توسدي الركبة، والا ماتت امك توسدي العتبة. ايوا خاصك اختي تفهميها بالمعنى. وياه اختي عندك الحق، من نهار مات ميمتي وانا في الهم وانا في المشاكل، ولكن الحمد لله ربي كبير، ربي ما كينسى حتى شي واحد. والله يدير شي تاويل ديال الخير اختي، والله يفرجها عليك. وشوفي لا ما اختي نشدك، دوك تجي مرت باك وتصدق محرم علينا الماء والنعمة، ما تبقاش تخليني حتى نشوفك، خليني نمشي. نشوفك بالعكس، مرحبا بك في ايام، وخص تدبر راسها تقول لي بغات، انا ما بقاش كنحملها وما بقاش كنسوق ليها. واختي راه تقول لي بغاتها، كي تشوفني تكحل بالعمى عاوتاني وتبدا تصدق ضاربك بسبابي. خليني اختي نمشي ونوضي قضي شغلك. عرفتي الا جات وقاتك جالسة الجلسة بحال هكا وما دايرة والو، انا اللي غطلع داك الجنون ديالها ولا عاوتاني طلع داك الحجمة ونزقات لك ولا دايرة لك شي مشكل. سيري اختي تهلاي في راسك. شوفي الله يجيك الخير اختي، الله يرحمك. ديري السبه بالسطح ونطلعوا نتلاقاو بحال ديما. يلا بسلامه عليك. ضروري ان شاء الله اختي، الله ييسر لك. شكرا اختي، الله يرحم لك الوالدين اختي، الله يعاونك. الحمد لله بعدا لقيت البنت الناس كتجي تطلع عليا وتشوف فيا، اما راه الجيران كاين راسي حتى واحد ما كيعقل عليا. الحمد لله. والحاجة بغيت غنهضر معاك، انت ما تهزش خاطرك شي نهار تقول نخرج هذيك السيدة نمشيو لشي قهيوه نجلسو، ولا نمشيو للجريده، ولا تخلص عليا شي قهيوه، لا تعرف تخلص على صحابك، كل مرة غادي بواحد، هذا عصير هذا قهوة دير لهم خاطر وجيت لي انا لا. شكون اللي قال كنخلص على شي واحد؟ ما كنخلص واحد كيخلص على راسو. قلت لي خرجني وما خرجتكش، دابا نخرج وقت ما بغيتي نخرجك نخرجك. تنقول لك انا خرجني، ايوا باص سيدي باص. بارك جميل مع الشيطان. انا نديك اي بلاصة بغيتي نوكلك نشربك القهوة اللي بغيتي ندخلك ليها ندخلك ليها، كوني غير على خاطرك. حياني على خاطري، الا ما قلتها لك ما تنوض تخرجني، وخاصك حتى تكمل من عقلك وتقول ديك السيدة تماره مع ديك الدريه عتغوت عتغوت تماره نديها تخرجها شوية، حتى كتكون غابر في خدمة في رموك ما تجي من السيمانة ملي تجي كنفرحها باش نتلاقاو ونخرجوا شوية، تبقى بنتي بنتي من تغوت ديك الجنيه تاع بنتك تاكل من العينين، العروق صار راسي غطرطقهم هي شي نهار تسطيني. ما ديرش عليها راكي عزيزه، واخا كدير راكي عزيزه عليها. انا راه كتشوف كنجي من السفر كنجي عيان كنبغي غير نرتاح شوية، الا ما ارتحت في الدار فين غنرتاح؟ كي غندير؟ غير نجي ونخرج، قلت هذا نغدا ولا هذا ولا سميتو نرتاح شوية ونخرجوا فين ما بغيتي نمشيو نمشيو. ومال انا درت لك قلب وجريتك، انا راه كلمة طيبة زوينة تخرجي ولا ما تخرجيش، المهم عليك كلمة زوينة. تعرفني بنتك اش دايرة ليا، راه منين نوض وهي محاسبه معايا تغاوت معايا تحيد لي هاد المخدة، انت ما كتكونش حاضر، وانا ربي اللي عالم اش كندير عليها، كنقول ما كاينش باها راه بحال بنتي، ولكن هي ما مسروطاش لا انا. راه باقا صغيرة ما ديش عليها، واخا كانت عزيزه عليها راه غير ما عرفتيش ليها وصافي. لا باين باينة المعزه حتى دابا، الله يهديها الله يهديها، هادشي اللي غنقول الله يهدي اي واحد. ونوض الشريف نوض يلا نخرجوا نضربوا واحد الدوايره بعدا على الصاد قتل. نوض نوض مرحبا نوضوا يلا نوض. لا ما ماليش اخويا تعطل فين جايبني؟ انا جايبك الجرده، قلت لي بغيتي تفوجي في الجرده، انا جيتك الجرده. انا قلت لك باغا الجرده، انا قلت لك باغا نفوج في الجرده. وشنو بغيتي؟ اخويا بغيت نمشي لاحسن restaurant ناكل فيها، نمشي للسواق نخرجوا ناكلوا الشوا، تجيب لينا مالا قرد باغي تلعب بيا الجرده. نديك للسواق نديك لل restaurant، غير قول لي فين بغيتي نديك نديك، الحاجة اللي اشتهيتيها قوليها ليا. الله يهديك هادشي اللي غنقول لك الله يهديك والله يعطيك عقل. علاش جايبني من عاد باغي ديني؟ ايوا كاين صحابني باغي دوري شوية ترحي رجليك هنا في الجرده، بصح تسقي عينيك تشوف في الجرده في الربيع وكلشي، ها انت كلشي في الربيع قدامك. الشريف الناس راه تبدلت، هز الطوموبيل وديني للبحر وديني لشي restaurant تقول اح وبردت. دابا نديك ان شاء الله. دابا فين غديني؟ فين غديني؟ الروضة؟ لا لا زيد لا باغي تزيد. نمشي نشري حويجات، كشتي الماري وراه خوا ما بقاو لا بيجامات لا تريكوات، ما قعد ديما نلبس. ونوض دابا تعطيني شي فلوس ونمشي نتقدى ليا شي حويجات نجيبو. واخا غادي نعطيك، ما تنساش فاطمة الزهراء حتى هي معاك شري ليها شي حاجة. واش انا موالفه نسى فاطمة الزهراء؟ واش انا غير بديك انا باه نفكرتك وصافي باش ما تنسايش. تفكرني؟ وشنو؟ ولا راه غنشري لا بك ولا بك، ضروري نشري واخا مهما كان وقيه قبيحة فيا، انا راه بحال بنتي. واخا كنت راه كتبغيك، غير كتقول انت كيجيب لك راسك قبيحة ما راه كتبغيك. صنط لي عرفتي اش غدير؟ غنجي نمشي نلبس جلابتي ونجي نلقاك موجد ليا الامانة باش نمشي نخرج نشري حوايجات نتقدى. واي القضية هادي كاين درت معاها واحد. زيدي احنا خرجنا. وهاتي خرجتي اش فيها؟ تفجي شوية خلي الهواء تضربك عادي. زينة خرجه هذه هي خرجه جاية خرجوها الناس، قال لك با عطاك الفلوس قال لك شري ليها شي حاجة تلبسها، ماشي قال لك خرجي للجرد. لا لا راه ما عطاني لا باش نشري لك لا والو، راه انا اللي كندير من دانتي راسي اللي كنخرجك وندير قهوة ونشري لك القليه وتاكلي. ماشي حشومه عليك، دابا با عطاك هذوك الفلوس قال لك شري ليها شي حاجة بغاتها وانت دابا خرجتي لي الجرده، ماشي حشومه. واش دابا حاضياني عطاني ولا ما عطانيش؟ كتحضيني دابا ياك؟ لا خالتي انا ماشي كنحضيك. فين خالتك هادي؟ حضري معايا عقلك شوية، شتك داخله في الحراميات وداكشي، زيدي قدامي اللي باغا تزيدي. عطيني هذوك الفلوس اللي قال لك عطيهم لي، الله يرحمك الوالدين، علاش كديري لي هاد الحالة؟ علاش؟ شوفي الا بغا يعطيهم لك حتى يعطيهم لك انت، ماشي لي انا اللي كنعطيك. هذا هو المشكل، حتى نقول لي راهم لي تقول لي لا غنعطيك، خرجي انت وياه ماشي مشكل، هي راه بحال ميمتك. وراه بحال امي، ولكن انت ما مدخلاش لضميرك هاد الكلمة. بحال ميمتي. شوفي انا حنتي امي وحده الله يرحمها، ماشي انت امي، باش تفهمي تدخلها في دماغك ماشي انت امي. شي اختي بس انا ما نقدرش نولد بحالك، خاصني نولد شي دريه تكون تحشم وبنت الاصل محصنة ومثبته، انت مخرجه في عينك غير مني، ماليش واخده لك؟ واخده لي با واخده لينا رزقنا من نهار جيتي لهاديك الدار وحنا غادي لور. كتفهميها مرت با؟ هاي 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 وليتي غوتي عليا ياك، طوال لك لسان ياك، درت فيك خير لبستك وتهلايت فيك رضيتك مرا ونص، وليتي تعايري فيا تخرجي في عينك جابني باك للدار، في امن اختي جيت لقيت الدار كاملة ومكموله، راه بيا باش تكونت، سمعتيني؟ واخا ماشي مشكل، زيدي يلا انا ما بقيتش باغا نخرج، انا باغا نجي للدار. زيدي ما شريك ما تشري ليا. انا با شنو بغيتي نعيطي ليا؟ انا غنخرج déplacement، تهلاي فمك. وبا ما تبقاش تقول يا امي، هذيك ماشي امي، هذيك غير مرتك نتايا، وزيدو انت با كل مرة غادي déplacement غادي واش با حنا ما نشبعوش منك، واش ما تجلسش معانا؟ وندير الخدمة هي هادي، اش غادي ندير انا؟ واش انا كرهت فيه؟ مشكل هذه با، ملي كتمشي مرتك صعيبة والله حتى قبيحة با، انت راه ما عارفش بحق. وراه ديما كتشكر، كنقول لها سميتو، كيقول لها كتهلا فيا. كتشكرني هذيك، ملي كتشكرني با راه شوف راه كتبين لك وجه الاخر، انت راه ما عارفاش كيفاش داير. ولكن ماشي مشكل با، سير خدمتك هي الاولى الله يسهل عليك. ولكن انا بغيت با واحد 500 درهم الله يسهل عليك، راه بغيت نشري شحال من حاجة خاصة. واخا خاطرك. واخا شكرا اللي خداك عليا با، الله يسهل عليك. وشوف عاوتاني ما تعطلش. لا ماشي نتعطل، غنرجع ان شاء الله. يا ماشي تبقى تقول لنا غنجلس عاوتاني 15 يوم، 15 يوم راه بزاف. لا ما غاديش نجلس 15 يوم ان شاء الله، غنرجع بكري. امتى غتمشي؟ غدا اليوم غادي نمشي ان شاء الله. اليوم بالليل؟ اليوم بالليل غادي نمشي. مشكلة هادي، شوفها برد البال راسك الله يستر عليك. ها كوني هانيه. شوف عندك الطريق، ما تخافيش عليا، انا عارفه اش كندير، ما تخافيش عليا، الطريق راه الحمد لله حافظه. واش كون قلتي ليا كون وجدت لك شي كيكة ديتيها معايا. ماشي مشكل، انت مرة اخرى ان شاء الله. واخا واخا نمشي نخزن هاد الفلوس قبل ما تاخذهم ليا مرتك. واخا الله يديك على خير. سيري ديري. كنعمر خالتي غير اتاي. خالتي جاوني بحال فلوس. خالتي الله يستر عليك، دابا هادو راه عطاهم ليا با غير باش نشري بهم شحال من حاجة خاصاني. شكون عطاهم لك؟ عطاهم ليا با. ماش عطاهم لك وامتى؟ هاويلي. دابا شوية خالتي الله يستر عليك انت. خالتي عطاهم ليا الله يستر عليك، والله حتى خاصني شحال من حاجة. اش كديري بهم؟ اش غديري بهم؟ واكله شاربه مصبنه مكسيه مصبطه كلشي، اش غديري بالفلوس؟ وخالتي نهار الشيطان، وانا انا كنتخص شحال من حاجة، كنبغي نخرج كنبغي نشري شحال من حاجة، واش انا غنبقى نقول لك انا عطيني انتيا؟ شوفي دوزي تاكلي ولا شقاي ولا ديري اللي بغيتي، امانه بقات عندي سالينا وتيجيني هو. وخالتي الله يستر لك، والله حتى حشومه هادشي اللي كديري فيا راه عيب وعار. مالك اختي لاقياني يدي في جيبك ها ولا لاقيني واقفة عليك؟ مالك علاش؟ مالك اش كاين؟ ما نخافوش وراه دسترتك اخويتي، سمعتيني؟ انا اللي كبرت لك الشان تا وليتي تهضري عليا. واقفة عليا ملي وليتي كديري بحال هكا وكديري رزقي، راه حشومه هادشي خالتي والله حتى عيب عليك. اش من رزق ديت لك؟ رزق راجلي ديت لك شي حاجة خدام معاك حتى كتجيبيهم ليا، سمعتيني؟ بقاي تمسكني عليا مزيان تبارك الله، دوزي عمري البراد تاعي خنزري فيا. واخا سير ربي كبير. المرض راه وحلت فيه معاك صافي واخا، مرضتيني وقتلتيني تيبان ليا حتى هو. طلع لي صبعك من الدار، انا عييت كاع، عييت بزاف عليا هادشي، مالي انا مالي يا ربي. كون انا نزيد حوايجي ومشيت بحال هادشي قلبت على راسي فشي بلاصة، مالي انا جالسة معاكم في هاد الدار، شنو باش نافعيني؟ هاي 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 ها لا ها لا نوضي تقعدي، نوضي غتقتليني، نوضي تقعدي تقعدي تقعدي، يلاه نوضي تقعدي. خاصك تعرفي اخر مرة تنعسي بالسداري، غتعود تنعسي في الارض، السدادر كاع خنزو. علاش خالتي حشومه عليك، والله حتى حشومه عليك، علاش ما نعيش فوق السدادر وحنا علاش دايرينهم اصلا؟ دايرهم الضياف، دايرهم نبرك فيهم انا ماشي انتي، سمعتيني؟ فين بغيتيني نعس خالتي والله حتى حشومه عليك. دس راه الصاد حال سخون، يلا دس يلا قعدي يلا. وزيدون هاد الويفي غادا نقطع بوه انايا، غنحيدو لك باش مابقاش تشعلي صافي. علاش خالتي انا شاده شي تليفون اخالتي والله حتى حشومه عليك. غتباتي تفرجي على شتيري وخبيتي، انا ما كنتيقش فيك انتي كبار الا انتي ما نتيقش فيك. يلا تقعدي عليا منا تغبني عليا، يلا هزي ماطتك والدس، يلا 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 الدس، يلا نعس، يلا يلا هاكي المانطه، يلا جمدي طيحي صافي، يلا خذيها. وعاد اش غديري؟ نحيد نيت المانطه، يلا نعسي شدي الله، يلا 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 مزيان. انا مشاكل وانا نمشي نطلع على راسي مشى قمت نسلم. يا ربي تفرج عليا سيدي، يا ربي كي غادي ندير؟ واش الدار قداش شناهي وهي ما باغانيش نعس فوق السدادر، تقول لك حكا تخنزيهم ليا. وعباد الله يا غادي ندير يا سيدي يا ربي. يا ربي دير لي شي تاويل تاع الخير يا سيدي يا ربي. انا ما عرفتش انا هاد الزهرة كي دايرة عندي، والله ما عرفت. يا ربي تسمح لي، لا زواج تزوجت، لا عيشه عيشه بحال الناس، مرت باك على النار وهي تكرفس عليا وتضرب فيا. يا ربي تشوف من حالي يا سيدي، انا عيشه سيدي. كل ما كانت صاحبتي اسيا كتواسيني وتجي عندي، كون راني ما عاد فين وصلت، غنتفرقع يا سيدي. يا رب. فينك امي؟ مشيتي وخليتيني كنتلاوح وبا كاع ما مسوق في هاد العالم. اللي قلتها ليه تيقول لي لا هذيك راه بنت الناس. واش انا بنت الحرام؟ يا سيدي يا ربي تشوف من خير يا يعني. اختي شنو دارت ليا عاوتاني؟ ياك البارح انا بيتتني في الدس. اختي صبري اش غنقول لك، والله الا ديك مرت باك الله ياخذ فيها الحق خايبة ومسمومه وما كتبغي الخير الله يسر حتى وحتى في العمارات حتى واحد ما تيحملها، كلشي الله يسر داير معاها، حيت عارفين كيفاش دايرة يا اختي سوسة وحق الله. هادشي اش كدير ليا؟ عرفات با مشى خدامه، راك انت عارفه déplacement ديما، فيما كتشوف مسكين غايب لشي مدينة جالس فيها واحد السيمانة ولا 15 يوم جيت خرج فيك العجب. شو سبحان الله حول ربي ما عطاهاش الاولاد، راهي فايته بعد شحال من راجل مجوجه بيه، ما سهلش على الله في الاولاد والو. شوفي بحال هذاك النوع كاع ما كيسهل عليهم سيدي ربي في الاولاد. وزيدون انا البارح والله ما كتب عليك، عرفتي نعست هنا ناعسه حتى قالت جرات عليا الموطه وقالت لي نعسي في الداس، وخلاتني الليل كامل نقفقف. قالت لي عصا ماني ما جابتش شي سطل ديال الماء خواتي ولا بعد داك الزهر. انا كنقول لك ايوا الحمد لله كبير. خالتي سلام خالتي جميلة، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ نحمد الله ونشكر لا ما شفتكش. علاش خالتي؟ ما انا درت لك، جيت عند فاطمة الزهراء نسول عليها. جيتي دير عند فاطمة الزهراء؟ اش بينك وبين فاطمة الزهراء؟ فاطمة الزهراء راه بنت جيراننا، بنت جيرانك، راه امها كانت صاحبه ماما الله يرحمها. وديك الهضرة اللي كنتي كتقولي ليها اش قلت لها انا؟ ديال الجيران. الله يهديك خالتي جميلة، على مالي انايا اش قلت لك؟ اولا تويا سبحان الله كلمة الحق ما كتبغيهاش. الله يهديك خالتي جميلة، راه كنهضر انا والدريه. ناري اسيا الله يسر لك، صافي سكتي انت راك عارفه كيفاش دايرة. عرفتي اش غديري واش غيجيك مليح؟ غتنوضي تقعدي ليا من داري، سمعتيني؟ ها هي خالتي نايضه ما كي كتغوتي سبحان الله، ديما الموبل كله دايرة مع هاد الشوهه ومضاربه معاه. جيت عند فاطمة الزهراء درتي لي هاد الحالة كاملة، مالكي غتموتي الله يستر كارمه دايرة كي بوصيحه الله يحفظ السلام. هيا غاده نوضي الله يخلي لك الدراس مزيان تبارك الله. خالتي الله يسترك، علاش دابا درتي لهاد الحالة؟ حشومه عليك والله الا حشومه عليك، جريتي عليها حشومه. الله يخلي لك الدراس والله الله يعطيك دقه، انا كلشي سمعته، سمعتيني كتوسوس وكتحرش فيك وقولها دوم لك هي. ها انا هزاك ومبرعاك وموكلاك ومشرباك، تجي هادي تضحك علينا عمرها ما تحط رجلها في داري، سمعتيني؟ صافي واخا، حتى انت ما باقاش تمشي عندها، لقاك معاها غندير لك حاله. صافي واخا سالينا، يلا رد قاعدي عليا يلا. صراحة والله العظيم فرحانة انا اليوم والله براسي. قولي لي اختي شنو نفرحك باش حتى انا يا اختي نفرح معاك. او بارك انا ما عارفاش. انت تقاديتي وتفكرتي وخارجه، عرفتي اختي مرت با نسى اختي الهم شوية ينساك. لا انا نسيتها ما نكذبش عليك، انا ملي كندخل هذيك الدار كنكتئب، ولكن ملي كنخرج كتبان لي حياة اخرى. ضروري جالسة لك كل يوم في الدار تشوفيها تجيك الهموم ديال الدنيا والدين، والحمد لله على كل حال. بعد اختي عقولي لي شنو اللي مفرحك ومنشطك؟ اش غنقول لك اختي الصراحة غادي تفرحي ليا ولا غادي تقلقي؟ ما عرفتش. ولا لا نتقلق، واش انا باغا لك الخير وغادي نتقلق؟ الا كانت شي حاجة زوينة وفيها المصلحة ديالك غنفرح، كانت شي حاجة اختي ضدك والله ما غيعجبني الحال. واش غادي نقول لك؟ منين غادي نبدا لك بعد؟ يا ودي بدا عرفتك واش كضحكي باينة شي حاجة هي هذيك. اش نقول لك اختي، واقيلا غادي نتزوج واحد السيد تعرفت عليه غير في التليفون، المهم كنبقاو نهضروا انا وياه وقال لي الصراحة عجبتيني وبغيت نجي لدارك. حلفي بالله والله تفرحت لك اختي فاطمة الزهراء، الصراحة الله يكمل عليك بالخير اختي. هكا نبغيك تزوجي انتيا وديري مستقبلك وديري وليداتك وعيشي حياتك ونسي عليك اختي داك الهم ديال مرت باك. بارك الله فيك، عارفه كتفرحي لي وحق الله العظيم. عقوباك انت الله ييسر لك يا رب. اختي الله يسهل عليك والله تفرحت لك والله يدير كل خير ويا ربي تهنيك اختي من ديك مرت باك. امين اختي انت الله يجعل ربي يسهل. امين. صراحة انا هاد السيد والله كنقول ليه زعما انت زعما عمرك ما شتيني وكنا نهضروا في الفيديو شتي لي شوفي انا باغيك وباين عليك من دارك ودرويشه وهادي وخشوا مرة واحدة شحال هادي. الله يسهل عليك والله ييسر لك الامور، وانا اختي راه ما نبغي لك الا الخير، وهذا الشيء راه ضروري خصك تقولي لمرت باك باش يلا اختي انت توجدي راسك باش يجيو عندك الناس وتكبري بيهم. يا اختي عرفتي مع منين غنبدا؟ انت راك عارفه كي اختي دفعه هي. شوفي واجهيها وهضري معاها وحطها امام امر الواقع، واش هي بغات تبقى تحرص على حياتك كاملة؟ انت اختي خصك تشوفي حياتك، شحال قلت لك اختي تبقاي دايما ليها. بصح اختي عندك شتي كون كانت ميمتك باقا مسكينه في حياتك وراه فرحات لك وبغيت تشوفك احسن وحده واسعد وحده في هاد الدنيا، ولكن مرت باك بالحرام ديما تبغي تبقى دايرك تحت الصباط. باش تبقاي تشقاي ليها. اختي اش غنقول لك، خلي داك الشمر الله يرحم ميمتي اختي، وحق الله كنتفكرها كيطيح ليا الضيم ولكن ماشي مشكل. ودي الله يدير شي تاويل ديال الخير وصافي. غادي نقولها لها اختي ولي ليها لي اللي بغا يوقع يوقع يوقع، وغنقولها لها ولا لا تقولها لها ولا نقولها لي نيشان. هذاك الشيء اللي كان. اللهم اختي واجهي، من الاحسن تعرفي راسك من رجليك، بغات مرحبا، ما بغاتش ديك الساعة غتعرفي ما ديري. هذاك الشيء اللي كاين. ايوا اختي الله يكمل عليك بالخير، والله حتى فرحت لك. امين اختي. ويلا بالمناسبة غنديك انا اللي عارضه عليك نمشيو نشربوا شي قهوة. عطاتك مرت باك دورات معاك. لا دور معايا با الله يخليه لي. كنت شافتهم والله لا خلاتهم لك زيدي. خالتي. كتفرجي اش بالك؟ ايوا مزيان، بعدا بدلي الجو مع التلفازه شوية. شوفي خالتي بغيت نهضر معاك. يلا هضري. مالك خالتي كتعاملي معايا بحال هكا؟ والله الا انت راه عزيزه عليا، انت كتبقاي تغوتي وداكشي علاش ما كنتفاهمش انا وياك. حتى انا عزيزه عليا، داكشي علاش ما كنتفاهمش انا وياك. المهم دخلي في الموضوع وقولي اش باغا تقولي لي. انت خالتي واحد السيد تعرفت عليه ياك غير في التليفون، ما خرجت معاه ما حتى شي حاجة، ما تبقايش تبداي تقوليني شي حوايج ما كاينينش. وبغى يجي لدارنا، وجيت نقولها لك باش تقوليها لبا، انا راه حشمت منه. لا لا حنا عندنا شي جواج هنا، عندنا شي بنات الجواج، حنا ما عندناش الجواج، كاين حتى حاجة عندي انا في داري، سمعتيني؟ وانتي سرك تبقاي هنا. وعلاش خالتي؟ والله الا حشومه عليك، انا بغيت ندير داري وبغيت ندير مستقبلي وبغيت ندير وليداتي، علاش خالتي بغيتي تحرميني؟ نحرمك والدار بغيتها تريب عليك، وزايدو انتي غتبقاي خدامه عندي تنشرف انا وتشرفي انتي، ديك الساعة يكون خير، سمعتيني؟ باش تقول لي هذا عيط ليا وقال لي حنا ما عندناش ما نديرو بديك التصاره وليتي تمشي تعرفي في التليفونات ياك. واخا لالا ودوزي ليا وتشوفي اش غنقول ليه، ما عنديش البنات للجواج صافي. علاش خالتي بغات تحرميني؟ علاش ما بغيتينيش نتزوج؟ كنتي باغا تهني مني، خليني نمشي نتزوج ونقلب على راسي حسن ليا. واش الهضرة كتعاود كلمة وحده قلتها لك، قلت لك انا ما عنديش البنات للجواج هنا صافي. لا حول ولا قوة. عندي الدريه تبقاي خدامه تشقي اليوم قابلاني. علاش خالتي؟ علاش نمشي نبقى خدامه؟ انت شوفي انا نمشي لداري ونبقى نجي نعاونك مرة مرة. هضري ليا مع با. ويلي واش باغا تزوجي؟ وراه ما عنديش انا اللي يتزوجوا، عندي الخدامات اللي عندي انا، ما عنديش البنات للجواج. واخا خالتي انا عارفاك ما كنعمرك ما حسبتيني بحال بنتك، وعمرك ما ديما كتقولي حكا انا عندك بحال الخدامة، ولكن ماشي مشكل، ربي كبير، ماشي مشكل، كلشي كيفوت. الهضرة ماشي معاك، الهضرة مع با هو اللي غادي نقولها ليه، نيت انا نيشان غنقولها ليه، دبر راسك حس بها كيف بغيتي. هضره مع با، وسير اختي هضري مع باك، الهضرة معايا انا اللي غنخرج الكلام، انا الشوار والراي، وسيري عندي. ماشي مشكل، ربي كبير، مازال ان شاء الله ربي غادي يحاسبك على كاع هادشي اللي كديري فيه. علاش؟ واش انا ما علياش الله؟ واش انا ما نرتاحش؟ واش ما نتزوجش؟ انا ما نديرش ولادي؟ ولا انت حيت ما عندكش بغيتي تحرميني حتى انا؟ ها بلاتي تيجي با والله تنقولها ليه، نديريها ليها. انا حشمت منه زعما، قلت ما نقولهاش ليه، زعما خيرتك انت الاولى، ولكن في الصراحة كاع ما نشاور معاك انت، با عندي هو اللي غادي نقولها ليه. عيطتي لي لباك ها وقلتي لي في التليفون راه واحد السيد باغي ياخذني وقالت هي، سمعتيني؟ ها قلت لي شي حاجة، انا قلت لك كاين انت اللي قلتي. عرفتي اش غديري؟ زيدي نوريك، ها اللي عيطت لباها، ها اللي كتقول لي الهضرة وكتحرشو، ها يا قتلتيني ها دوي بالطحان، دوي ها المخرويضه تحرشي عليا باك، دوي. وهيلا سكتي سكتي سكتي، اش هادشي كنسمع؟ سكتي جميلة جيتي انت با جيتي ياك جميلة درت فيك الثقة، هذه هي الثقة اللي درت فيك، كتكرسي لي على بنتي، شي حشومه عليك. ماشي با شتي ماشي بعينك، شتي وانا كنشوف بعيني اش كديري لي وتقول لي ماشي، واخا كتقول لي سميتو، كنقول دابا نشوف دابا نشوف، هذا غيكتب ساعة دابا حصلتك انا بيدي كتكرسي عليها. ما عرفتش ديما با كدير لي هاد الحالة، با صيفط راسي هانينا منها. راكي مطلقه الباب. اش درت الحاج؟ حشومه عليك. سالينا. انا راه ما دايرة لا والو، راه بحال سالينا سالينا، ما كتعاودي لا صلاة على النبي، ما كتعاودي لا صلاة على النبي. الباب الباب الباب، راكي مطلقه انت، ما كاينش. حشومه عليك والله. الحاجة الباب حويجاتي، البس حويجاتي، ما كاينش. سيري بحالك، ما عندي حوايج لا والو. انا ما درت لك حتى حاجة، حشومه عليك. سيري. جريتي عليها. صافي يا بنتي، اسمحي لنا بنتي، اسمحي لنا بنتي. شوف با، انا ديما كنت كتكرفس عليا وكتعداني. واش ربي كبير، انت شتي كلشي بعينك، كنت كنقولها لك ما كنتيش كتثق فيا شفتي با. بنتي كلشي بعيني صافي، سمحي لي لا بنتي، سمحي لي الله يرضي عليك، سمحي ماشي لي. مشكل با، شو عمرك باقا ترجع لا مرة. صافي اخر مرة ما بقاش تدخل هنا. تكرفسات عليا ديك السيدة، الله ياخذ فيها الحق، ولكن آمين. الحمد لله آمين. ربي كيبين كلشي على حقيقته. الحمد لله، الله يخليك ليا. الله يرضي عليك بنتي، الله يرضي عليك، الله.